عن شهادات ال27% وال23.5% بالبنوك وتخفيض أسعار الفايدة من 4 بنوك مركزية بعد قرار الفدرالي الأمريكي. تعال نشوف تفاصيل الفايدة الجديدة، بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت تدعمنا بلايك الفيديو وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك مننا كل جديد. ما تنساش تشارك الفيديو على كل أصحابك على السوشيال ميديا لتعم الفايدة. بعد اللايك والاشتراك في القناة تعال بينا نشوف الفيديو الجديد. وزي ما نبهنا في القناة في الفيديوهات السابقة عن بداية خفض أسعار الفايدة، وذلك بسبب الفيدرالي الأمريكي اللي كان هيدخل في حالة ركود اقتصادي كبير في حالة عدم نزول أسعار الفايدة. لذلك قرر الفيدرالي الأمريكي خفض أسعار الفايدة بمقدار 50 نقطة أساسي، وكان ذلك أعلى من التوقعات التي كانت تشير إلى التخفيض، ولكن بمقدار 25 نقطة أساسي فقط، ولكن التخفيض وصل إلى 50 نقطة أساسي. ولأن معظم البنوك الخارجية مرتبطة ارتباط وثيق مع الفايدة الأمريكية بسبب الدولار، قرر المركز الإماراتي بتخفيض أسعار الفايدة، وأيضا قرر مصرف قطر تخفيض أسعار الفايدة، والبحرين أيضا، والكويت المركزي قرروا تخفيض أسعار الفايدة بعد تخفيض أسعار الفايدة من الفيدرالي الأمريكي. وأيضا حاليا بيتباحث معظم البنوك المركزية على إمكانية تخفيض أسعار الفايدة وإلغاء بعض الشهادات المرتفعة العائد بعد قرار الفيدرالي الأمريكي. لذلك هناك احتمال الأيام القادمة أن يتم دراسة إيقاف إصدار بعض الشهادات، ومنهم الشهادات المطروحة حاليا السنوية واللي هي 27% وال23.5% بالبنوك، وهي الأعلى حاليا لمدة عام واحد، والذي كان يتم دراسة وقفهما منذ فترة طويلة. لذلك لو هتربط الشهادات السنوية اربطها فورا قبل دراسة إيقافها الأيام القادمة، ولكن هنا حرية الاختيار. وانتظر مننا باقي التقارير القادمة هتكون هامة جدا عن الشهادات المتوقع إيقافها الأيام القادمة. كل اللي عليك إن أنت بتنزل أسفل الفيديو بتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك مننا إشعار من القناة، تنزل أسفل الفيديو وتعمل لايك للفيديو.